آه. ازيك عامل ايه؟ ازيك؟ الحمد لله والله. اسمك ايه؟ ياسين. كام سنة يا ياسين؟ 25 سنة. موجود عندنا في السي. تعرف عن شركتنا؟ انا والله عارف ان انتوا شغالين في مجال البرمجة وانا مهندس برمجيات الحمد لله، وجاي ان انا اشتغل معاكم في الشركة. طب انت تعرف ان احنا سوفت وير هاوس؟ يطلع ايه السوفت وير هاوس ده؟ شايف الموقف اللي لسه حاصل ده؟ اوعى تقع فيه. لو انت لسه متخرج جديد لازم تعرف المودلز اللي شغاله بيها الشركات. اول موديل بالنسبه لنا هو السوفت وير هاوس. يعني ايه سوفت وير هاوس؟ سوفت وير هاوس يعني الشركه غرضها ان هي تنفذ مشاريع من شركات اخرى او من افراد اخرى. ايه ميزتها بالنسبه لك كسوفت وير ديفلوبر؟ ميزتها ان انت تتحط في كذا دومين وتشتغل على اكتر من بيزنس، فبالتالي تزيد معلوماتك وتبتدي ان انت تشتغل في اكتر من حاجه. العيب بتاعها ان انت هتتعرض لضغوطات كتيره، فبتبتدي ان انت ما تهتمش بجوده الكود ولا بجوده السوفت وير اللي بتكتبه. تاني موديل بالنسبه لنا هو البروجكت بيزد. ايه بروجكت بيزد؟ يعني الشركه هي اللي بتصمم وبتنفذ البروجكتس بتاعتها زي الابلكيشنز والويب سايتس الخاصه بيها. زي ايه؟ زي كل الفنج، زي جوجل، ميتا وغيرهم من الشركات. ايه ميزه الشركات دي؟ ميزتها ان انت بتحصل على اعلى استقرار ممكن. طيب العيب بتاعها ان انت ممكن تشتغل سنين كتيره على فيتشر اصلا مش موجوده وما ظهرتش وما اتعملهاش برودكشن حتى الان. ثالث موديل بالنسبه لنا هو الاوت سورسنج. الاوت سورسنج مش منتشر كتير في وطننا العربي، ولكن هو موجود بنسبه كبيره سواء في مصر او بره مصر، سواء في الوطن العربي او بره الوطن العربي. من اكبر الشركات اللي شغاله فيه زي كروس اوفر، وهنا في الوطن العربي مشهوره شركه يسر. ايه هو الاوت سورسنج؟ هي شركه بتاخد مجموعه من الافراد تعمل لهم انترفيو بضمن للناس دي مستواهم كويس، تبتدي ان هي توزعها على الشركات التانيه اللي محتاجه مهندسين شاطرين. ايه ميزه الشركات دي؟ ان انت بتشتغل مع اكتر من اداره، بتتعرض لاكتر من بروجكت زي السوفت وير هاوس بس على شكل اكبر وعلى سكيل اكبر. شاركنا، هل انت كنت عارف كل الانواع دي من المودلز بتاعت الشركات ولا لا؟ ايه يا سيدي، عرفت ايه سوفت وير هاوس؟ الحمد لله.